ومثل قوله صلى الله عليه وسلم: تكون الأرض يوم القيامة خبزة واحدة يتكفاها الجبار بيده كما يتكفى أحدكم خبزته في سفرته نزلا لأهل الجنة. نعم، في قيام الساعة تتحول الأرض، تتحول. نعم، أعد الحديث. تكون الأرض يوم القيامة تتحول الأرض إلى خبزة. الله قادر على كل شيء. الأرض تتحول إلى خبزة يتكفاها، يعني يميلها الجبار جل وعلا بيده كما يتكفى أحدكم خبزته نزلا لأهل الجنة. الخبزة هذه تكون نزلا، يعني ضيافة لأهل الجنة يأكلون منها. نعم، الشاهد يتكفأها بيده، هذا فيه إثبات اليد لله سبحانه وتعالى. نعم.